سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. ده المنظر اللي هنرسمه النهاردة إن شاء الله خطوة بخطوة، مع تبيين أهم الفنيات والمعلومات اللي إحنا محتاجينها كرسامين مبتدئين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. لا علم لنا يا ربنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. دول الأربع ألوان الأساسيين اللي منهم بنطلع كل الألوان. الألوان دي ألوان مائية، والعلبة اللي معانا على الجانب الشمالك دي مية عادية خالص، مياه عادية. الآن بنقوم بمرحلة التخطيط، وهي أهم مرحلة على الإطلاق من وجهة نظري، مرحلة التخطيط. وبعد كده بنحشي المساحات اللي احنا حددناها دي، مساحة الكوباية، مساحة الجبال، مساحة الأرض، مساحة الصخور، مساحة كل جزء من الطعام اللي احنا هنرسمه ده، مساحة البيض، مساحة البطاطس، مساحة اللحمة، حددناها بدوائر مغلقة زي ما احنا شايفين. وهنبدأ نملى المساحات دي بألوان مبدئية مناسبة لكل عنصر. لاحظوا معايا سهولة هذا الأمر. ده بعد طبعا ما نرسم السماء وبندمجها بشكل رائع، بنحط بنملى أجزاء معينة من السماء، كل جزء بلونه، والآخر بندمجها بشكل سريع زي ما هنشوف إن شاء الله. وكل مساحة إحنا حددناها، طبعا لو تلاحظ التخطيط اللي إحنا خططناه ده، حددنا مساحات. المساحات دي هنملاها بألوان مبدئية، ونرجع نعيد عليها بإيه؟ بوضع الملامح بشكل سهل وبسيط. بيطلع معاك المنظر بشكل سهل وبسيط. بتحول الرسمة لمساحات، ده بيخليك شغال وانت مرتاح. ولما تنظم شغلك وتحدد وجهتك من خلال هذه المساحات، مش هتحبط إن شاء الله. هتلاقي الرسم معاك سهل. ممكن الملامح تكون مش مظبوطة معاك في البداية، ولكن مع التكرار بهذا الأسلوب وهذه الخطوات هتوصل إن شاء الله بشكل سهل ومريح. الآن بنحضر لون السحاب، نضرب ضربات السحاب بشكل سريع، بننتهي من السماء تماما. كي بعد ذلك إيه، نرسم في العناصر القريبة وإحنا مرتاحين وبشكل سهل. انتهينا بفضل الله من السماء. الآن هنرسم بقى إيه؟ الجبال. الجبل البعيد بلون ضعيف جدا باهت زي ما احنا شايفين، وكل ما اقتربنا كل ما كان اللون إيه؟ أقوى. والجبل القريب خالص هتكون باينة فيه الألوان، ألوان الجبل والنباتات اللي عليه، ولكن بشكل ضعيف برضه. هي هتكون أقوى من البعيد وأقل من الأقرب. ده اللي هتلاحظه معايا واحنا بندي الألوان وقوة الألوان. والجبل اللي احنا شغالين فيه، شفت ادينا من فوق بلون غامق نسبيا، ومن تحت خلينا اللون الفاتح اللي هي الضبابية اللي احنا بنشوفها على الجبال من بعيد في الصورة الواقعية اللي احنا بنشوفها. بدرب لون الجبل الأخير اللي هو القريب ده، ملامحه باينة شوية، البنية بتاعته، والنباتات طبعا هيكون عليه نباتات هنعملها برضو بشكل سريع وبعيد جدا. هتكون ملامح مش واضحة، ضربات
معبرة بشكل كده يعني عشوائي، لأن طبعا الملامح بعيدة جدا. وبعد الجبال بيكون في حزام نباتي قريب شوية اللي احنا بنعمله حاليا بألوان طبعا أقوى نسبيا. هننتهي من الحزام النباتي ده والأشجار اللي هي يعني في المنعطف اللي نازل ده بيننا وبين الجبال البعيدة، علشان بعد كده هنبدأ في ملو المساحات القريبة دي. وتلاحظ إننا كل مساحة حددناها بالخطوط في البداية بنضع فيها إيه لون مبدئي، وبنبدأ نشتغل عليه بالملامح ببعض الضربات باللون الفاتح شوية والأخرى باللون الغامق شوية. حتى الجبل القريب الأخضر اللي احنا عملناه هنضرب عليه بضربات خفيفة كده بعرض الفرشة وكأنها نباتات وفواصل أشجار بس باينة من بعيد جدا هكذا. خد بالك بأسس ليها أهو باللون الغامق، وبعد كده إيه يعني هضرب عليها بلون فاتح شوية فهتبدو كأنها أشجار، ألسنة أشجار ونباتات بعيدة جدا على هذا الجبل بعد الحزام النباتي اللي احنا يعني شغالين فيه ده. شفت الضربات يعني إضاءات خفيفة كده وكأنها أشياء بعيدة جدا. طبعا من ناحية الشمال هنبدأ في رسم بقية الأشجار كما قلنا، حزام شجري نباتي كده فاصل بين المنطقة البعيدة جدا والمنطقة القريبة جدا. وبعد كده هنبدأ في حشو المساحات القريبة دي إن شاء الله. فروع الأشجار ولكن بدون ملامح أيضا لأنها تعتبر بعيدة، يعني هي أقرب نسبيا من الجبال البعيدة ولكن هي نفسها يعني إيه بعيدة أيضا، في بعيد وفي أبعد. فطبعا مش بندي الملامح واضحة، وكما تعودنا الأشياء البعيدة ما ينفعش ندي فيها ملامح واضحة. والآن بندرب لون مناسب لمساحة الأرضية اللي معانا القريبة. كما اتفقنا أننا حددنا مساحات وكل مساحة بنملاها بنحشيها باللون المناسب. دربنا لون مناسب للأرضية والآن هنحشي مساحة الأرض.
وطبعا بنترك الأماكن اللي احنا عملناها، يعني كومة النار دي والصخور والترابيزة اللي أمامنا بنسيبها على لونها لحد ما نيجي للعنصر ده ندرب له لون مناسب أيضا ونملاه. بنملى دلوقتي وبنحشي مساحات، ده لون مناسب بدون أي ملامح، بنملاه هكذا بلون مناسب. طبعا الألوان أمامنا وتدريبها، لو انت رجعت الفيديو مرة واتنين شوف الألوان دي بندرب ايه وايه. طبعا معانا الألوان الأساسية الأصفر والأحمر والأزرق والأبيض فقط، بنطلع كل ألوان العالم وكل الألوان اللي انت بتشوفها في الوجود من هذه الألوان الأربعة. يعني عملنا مساحة الأرضية، الآن بندرب مساحة الترابيزة هكذا. فتحديد المساحات ده يعني مهم جدا، وبعد كده الحشو اعتقد ان هو سهل، يعني حتى لو اللون ده غامق شوية فاتح شوية اخضر شوية رصاصي شوية مش مشكلة، ولكن احنا عندنا مساحات بنملاها بألوان مناسبة. درجات الألوان طبعا مع الممارسة انت هتدرك كل عنصر بيكون لونه ايه وازاي تديله الألوان المناسبة. ده كله سهل بالممارسة، الإنسان بيعرف. ولكن اللي أنا يعني نفسي تعرفه إن تحديد المساحات وملو كل مساحة لوحدها ده شيء مهم جدا. الآن بندرب لون إيه لمساحة إيه، ال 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 السمك بتاع الترابيزة نفسه. كل مساحة من المساحات اللي احنا شايفينها دي هندرب لها لونها المناسب وندي اللون بشكل مبدئي، وبعد كده نبدأ نفتح ندي أضواءه وظلاله بتظهر تفاصيله. وهو ده الشغل، وهي دي فلسفة واحدة وكلام مكرر، يعني بنكرره حتى يتقرر عندنا. وطبعا مهم جدا الممارسة، وإن كانت نصيحة للرسام المبتدئ اختار منظر ما فيهوش عناصر كتير. يعني المنظر اللي معانا ده فيه عناصر كتير جدا، بلاش في البداية تختار منظر فيه عناصر كتير، ولكن اختار منظر فيه عناصر بسيطة، ارسم عنصر ولا اتنين واتقنهم بالراحة بنفس الفلسفة اللي احنا بنتكلم فيها دي. حدد مساحات واملى، وبعد كده ادي أضواء في الأماكن القريبة من الضوء وظلال في الأماكن البعيدة عن الضوء. يعني هتلاقي الأمر سهل معك. فنصيحتي ليك اختار مناظر ما فيهاش عناصر كتير ومناظر سهلة، وبعد كده إيه صعب على نفسك واحدة واحدة، واختار المناظر اللي فيها عناصر أكتر واحدة واحدة حتى لا تحبط. لاحظ معايا المساحات اللي حددناها: مساحة البيض، مساحة البطاطس، مساحة الخضار، مساحة الصينية نفسها. الآن بنملى مساحات بلون مبدئي بدون أي ملامح، والملامح واحنا بنضعها هنقترب جدا بالكاميرا وتشوفها، وبندي كل مساحة بملامحها الخاصة بيها لوحدها. تلاقي عملك منظم بمساحة بمساحة بتملاها بلون مبدئي، وبعد كده بتحط لها اللون المناسب طبعا. يعني دي كلها حاجات مقليات واخدة اللون يعني هتاخد الدرجات العسلي والدرجات الأصفر الجملي والألوان المناسبة للعنصر ده. بنحدد كل مساحة زي ما احنا شايفين، وعند الملامح هنقترب ونشوف. وطبعا تدريب الألوان أمامنا هوت بندرب من الألوان الأربع. وعلى فكرة يعني في درس رائع عن دائرة الألوان وأسر الألوان الأساسية: أسرة الرصاصيات ومنها البنفسجي والأزرق، وأسرة البنيات ومنها البرتقالي والأحمر، وأسرة الأخضرات. 3 أسر مهمين جدا. اتكلمنا عن الألوان البسيطة والألوان المركبة. فيديو سريع يعني كله حوالي تلت ساعة، ولكن في كل المعلومات بالنسبة للألوان ودائرة الألوان وإزاي نطلع أي لون بنشوفه
وده مهم لك طبعا، علم مهم جدا انك تقدر تحدد اللون وتطلعه من الالوان الاربعة اللي قدامك. يعني انصح ان احنا نرجع لدائرة الالوان، فيديو رائع وقيم. والآن هنبدأ ندي بعض الملامح لكل مساحة حددناها، ملامح اللحمة المتحمرة دي. لاحظ وتابع معي. وأول حاجة بنعملها في رسم الملامح إن إحنا بندي جسور ظل بين الأشياء وبعضها، بين كل قطعة والتانية، بين الصينية والترابيزة، بين البطاطساية والبيضة، بين قطعة اللحمة والصينية. بندي جسور ظل بين الأشياء وبعضها، خط التقاء الأشياء ببعضها. بندي جسر الظل وبننطلق من خلال جسر الظل ده بالظلال، وكل ما بنطلع بيكون أفتح شوية، والظلال والأضواء من جنس لون العنصر اللي احنا شغالين فيه. والأماكن العميقة جدا بنزودها ظل جدا لحد ما بنوصل للون الأسمر، والأماكن المرتفعة اللي هي اليم الضوء بندي لها ضوء، وممكن نوصل لحد اللون الأبيض اللمعة الشديدة جدا، وهكذا. بنحشي مبدئيا باللون الواحد، اللون مناسب للعنصر ولكن لون واحد، وبعد كده نبدأ ندي ايه، مناطق باللون الغامق شوية ومناطق باللون الفاتح شوية، اللي هو الضوء والظل. طيب الكوباية اللي احنا رسمناها دي انتهينا منها كده؟ لا، لسه ما انتهيناش منها، لسه هنرجع لها تاني. ولكن كما قلنا بنتنقل بين عناصر الطبيعة حتى تجف. هنسيب الكوباية شوية تجف علشان بعد كده نديلها الإضاءة الأعلى جدا، وهنديلها برضو ظل مرة تانية. يعني ما انتهناش لسه. الأرضية اللي احنا خلصناها دي ما انتهناش منها، قطعة اللحمة وحتى البيض رجعنا له تاني اهو، نديله بعض الأضواء ونسيبه وهنرجع له تاني. بنتنقل بين عناصر الطبيعة. كما قلنا نترك الأشياء حتى تجف، الألوان تجف، كي تقبل مننا الألوان لما نيجي نضع الإضاءة. يعني الكوباية دي لو كنا وضعنا الإضاءة عليها ما كانتش هتبان. ليه؟ الألوان بتبلع بعضها، لسه طرية يعني. فهنرجع مرة أخرى
للعناصر دي ندي فيها لمسات نهائية إن شاء الله. بندي الأعماق بلون غامق جدا كما ترون، ده بيحدث تباين. بندي الأعماق الأول وبعد كده هندي الأضواء إن شاء الله. وحتى منطقة الخضار والكبدة والكلام ده، يعني ادينا الأعماق المظللة وهندي ألوانها المناسبة بعد هذه الأعماق إن شاء الله. لاحظ الآن بندي، شفت جسور الظل دي، جسور الظل بين الأشياء وبعضها. هنا طبعا سمك البيض ضعيف جدا، فاحنا كنا واضعين فيه ظل أصلا مبدئيا، ولكن بالنسبة لأجزاء اللي هو البيض والبطاطس هندي جسور ظل مبدئيا حوالين كل دايرة من دولت، وكل مساحة من دول بندي جسر ظل حواليها، وبننطلق من جسر الظل واحنا طالعين ليم الإضاءة. وطبعا يعني خط التقاء الأشياء ببعضها، البطاطساية بالبيضة أو البطاطساية بالبطاطساية اللي جنبها، هندي لون غامق جدا زي ما انت شايف كده اهو. ده يعني أعلى ظل كما نقول، أعلى ظل، وبننطلق منه بإيه؟ بظلال مناسبة للمحمرات اللي معانا دي، حاجات مقليات ومحمرات. اللون المناسب الايه؟ اللون البرتقالي اللي فيه الأحمر اللي فيه البنية اللي احنا شايفينه ده. وبنطلع بظلالنا واحدة واحدة واحنا طالعين من ناحية العمق. بيكون ظل غامق وتأثيرات باللون الغامق نسبيا، وبيفتح واحدة واحدة. والحروف طبعا بيكون طالها التحمير ولسعات الزيت بنزودها زي ما احنا شايفين بالألوان المناسبة، ولحد ما بنطلع للقمة خالص أعلى منطقة اللي هي اليم الضوء بنسيبها باللون الفاتح زي ما احنا شايفين، فتديك الدائرية اللي انت شايفها دي، وتديك الملامح اللي احنا شايفينها دي. ولسه هندي برضو أضواء أعلى، ولسه هندي ظلال أعلى في الأعماق كي يحدث التباين الرائع اللي احنا بنشوفه الآخر في رسمنا إن شاء الله.
أضواء وظلال، وهي دي الملامح. والآن بندي أعلى الظلال على الإطلاق، اللي هي في الأعماق والمناطق العميقة جدا بتاخد أعلى ظل. وصلنا للون الأسود أهو، وانت طالع ليم الخارج ليم الإضاءة باللون بنخليه أفتح شوية. لو لاحظت الدرجات، يعني جسر الظل أهو غامق خالص أهو، واقتربنا أهو، شفت أعلى ظل، فبيبين لك إن هنا عمق بالفعل. نذهب الآن إلى عنصر النار. بندي الظل الأول، ظل الأشياء. وطبعا جسر الظل يعني بنحدد جسور الظل، الصخور الموجودة دي. عملنا جسر الظل بين الصخرة والأرض، ولسه طبعا هنوزع الظل، ولكن مبدئيا استغلنا الفرشة فيها اللون الغامق لون الظل، فبنوزع منها بالمرة. والنار بدنا لها لون مبدئي اهو. وبعد كده ايه، الطفي بتاع النار، اللون اللي هو الرصاصي الموف او الرصاصي الازرق، الرصاصي البنفسجي، اللي هو ايه بعد ما النار فحمت الاخشاب بتتحول الى هذه الدرجات اللونية. وهندي يعني ثقل الاخشاب، ولكن بعد ما نجهز الكومة دي، هذا التجهيز المبدئي. وبسرعة يعني هندرب لون الخشب ونرسمه بشكل سريع كما سنرى. حتى الظلال اللي وضعناها بندرج لون الظل اهو. كما قلنا بنبدأ الظلال من جسور ايه الظل. بندي ظلال على الارض، على مساحة الارض اللي احنا ملناها مبدئيا، وهندي ظلال على الصخور نفسها. وبننطلق من الظلال سواء على الارض او على الصخور من جسر الظل. كما قلنا هو كلام واحد، ومعلومات يعني قواعد ونواميس لا تتبدل ولا تتغير بالنسبة للايه للفن اللي معنا. كل علم بتوصل لقواعد معينة ما بتتبدلش وما بتتغيرش، بتمشي عليها بترتاح ان شاء الله. بنجهز الارض بهذه الضربات. طبعا ارض عشوائية، احنا في غابة، وعشوائية الارض بنجهزها. هيطلع في نباتات هنا، وهيكون في بعض الأوراق والصخور الصغيرة هكذا. ونبدأ نمسح بعض الأماكن هكذا، أثر الأقدام والمشي. وبعض الأماكن فيها العشوائية والذبذبة اللي احنا شايفينها دي. وهنبدأ ندي بعض النباتات طالعة بشكل عشوائي، النجيلة العشوائية في هذه الأماكن كي تعطينا المصداقية. وبعد الانتهاء من الأرض والنباتات العشوائية نذهب إلى الصخور، نضع فيها ظل وضوء من نفس درجات الظل، ولكن بلون أفتح شوية هكذا. وبنزود الظل في بعض الأماكن، وبندي جسر الظل في خط التقاء الصخرة بالأرض بشكل غامق شوية، المناطق الأعمق. وبعض الضربات كأنها صخور،
وأوراق متناثرة. وضعنا ظلها وهنضرب عليها بضربات الضوء بلون فاتح شوية إن شاء الله الآن. هكذا. والآن هنرسم الأخشاب إن شاء الله بلون مناسب. هكذا نبدأ ندي ضربات الأخشاب بهذا الشكل الذي نراه. بلون أفتح بندي مجسمات هذه السقان وهذه الفروع، وزي ما ادينا الضوء اللي احنا شايفينه ده هندي جسر ظل تحت كل حتة خشبة من دول. هكذا جسر ظل من تحت. وهنرسم أيضا الأجزاء المتفحمة من كل فرع من دول ومن كل خشبة من دول، امتدادها هكذا متفحم طبعا من النار. والنار دي انطفأت بعد ما خلصنا طهي الطعام، ويكون فيها دخانة خفيفة كده تتعامل بشكل سريع ورائع بإذن الله. وده الدخان اللي طالع من بقايا النار اللي معانا. رجعنا للكوباية ندي فيها بعض الأضواء، وهنروح لبقية العناصر الأخرى ندي فيها برضو بعض اللمسات النهائية. الآن هنرسم مجموعة الخضروات اللي جنب البيض واللحمة اللي معانا. ننتهي من الخضروات لتنتهي أيضا معها هذه الرحلة الشهية. يا رب نكون استمتعنا في هذه الدقائق واستفدنا. وختاما دعواتي للجميع بسعادة الدنيا والآخرة. أدعو الله تبارك وتعالى للجميع بالتوفيق والنجاح والتيسير، اللهم أمين. وبفكركم في النهاية ما تنسوش الإعجاب دعما لنا كي نستمر وينتشر الخير على أيديكم. بارك الله فيكم وحفظكم وأعطاكم ألف صحة وعافية. كل التحية والتقدير والشكر والعرفان للمتفاعلين والداعمين. بارك الله فيكم وحفظكم. شكرا جزيلا على دعمكم وتفاعلكم. شكرا جزيلا على كلماتكم الطيبة وتعليقاتكم. أقرأ كل كلمة بل كل حرف بشغف وسعادة تسعدني هذه التعليقات كثيرا. أدعو الله لكم بسعادة الدنيا والآخرة. بارك الله فيكم وحفظكم وجبر بخاطركم وكتب لكم الخير حيث كان وأينما كان. وعلى أمل لقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة ومعلومات جديدة
لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.